في مشهد مأساوي مروع، حاول عدد كبير من الأفغان التعلق بإحدى الطائرات الأمريكية للهروب من كابول أثناء مغادرتها العاصمة بعد أن غادرها الأمريكيون، وهو ما لم يعبأ به قائد الطائرة الذي أصر على الإقلاع دون أن يضع في اعتباره الخطورة الداهمة التي تهدد حياة الموجودين على الممر وكذلك المتعلقين بالطائرة، الأمر الذي أدى لسقوطهم فور تحليق الطائرة. دوستا اگر ذره احتمال یکی از بازیگرای سینما اگر ذره از وطن دوستی در وجود کس باشه عشق خود اگر تنها میتونه کاملا فروختم